اللهم رب الثلج، أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث والثلج، واجعله اللهم لنا قوة وبلاغا إلى حين. اللهم إنا نسألك خيرها وخير ما فيها وخير ما أرسلت به، ونعوذ بك من شرها وشر ما فيها وشر ما أرسلت به. اللهم نقينا من الذنوب والخطايا كما تنقي الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسلنا بالماء والثلج والبرد. اللهم اجعل هذا الثلج شفاء لنا من كل داء. اللهم يا رب نقي قلوبنا بالثلج كما نقيت أرضك وسماءك بالثلج الأبيض. اللهم ارزقنا قلوبا نقية تقية بريئة من الشرك لا شقية. اللهم ارزقنا قلوبا بيضاء كالثلج الناصح. لا إله إلا أنت، ما أنزلت من خير فمن فضلك ومن جودك ومن كرمك. لا إله إلا أنت، إنما أمرك أن تقول للشيء كن فيكون. فسبحان الله العظيم القوي الجليل الذي ينزل الثلج بأمره، أبيض جميل. لا إله إلا أنت، اللهم لك الحمد على كل نعمك الظاهرة والباطنة. اللهم لك الحمد على نعمة الماء والمطر والثلج الأبيض الجميل. اللهم آمين. اللهم صلي وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. اللهم اغفر لكل من قال لهذا الدعاء. آمين آمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم رب الثلج، أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث والثلج، واجعله اللهم لنا قوة وبلاغا إلى حين. اللهم إنا نسألك خيرها وخير ما فيها وخير ما أرسلت به، ونعوذ بك من شرها وشر ما فيها وشر ما أرسلت به. اللهم نقينا من الذنوب والخطايا كما تنقي الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسلنا بالماء والثلج والبرد. اللهم اجعل هذا الثلج شفاء لنا من كل داء. اللهم يا رب نقي قلوبنا بالثلج كما نقيت أرضك وسماءك بالثلج الأبيض. اللهم ارزقنا قلوبا نقية تقية بريئة من الشرك لا شقية. اللهم ارزقنا قلوبا بيضاء كالثلج الناصح. لا إله إلا أنت، ما أنزلت من خير فمن فضلك ومن جودك ومن كرمك. لا إله إلا أنت، إنما أمرك أن تقول للشيء كن فيكون. فسبحان الله العظيم القوي الجليل الذي ينزل الثلج بأمره، أبيض جميل. لا إله إلا أنت،
اللهم لك الحمد على كل نعمك الظاهرة والباطنة. اللهم لك الحمد على نعمة الماء والمطر والثلج الأبيض الجميل. اللهم آمين. اللهم صلي وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. اللهم اغفر لكل من قال لهذا الدعاء. آمين آمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم رب الثلج، أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث والثلج، واجعله اللهم لنا قوة وبلاغا إلى حين. اللهم إنا نسألك خيرها وخير ما فيها وخير ما أرسلت به، ونعوذ بك من شرها وشر ما فيها وشر ما أرسلت به. اللهم نقينا من الذنوب والخطايا كما تنقي الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسلنا بالماء والثلج والبرد. اللهم اجعل هذا الثلج شفاء لنا من كل داء. اللهم يا رب نق قلوبنا بالثلج كما نقيت أرضك وسماءك بالثلج الأبيض. اللهم ارزقنا قلوبا نقية تقية بريئة من الشرك لا شقية. اللهم ارزقنا قلوبا بيضاء كالثلج الناصح. لا إله إلا أنت، ما أنزلت من خير فمن فضلك ومن جودك ومن كرمك. لا إله إلا أنت، إنما أمرك أن تقول للشيء كن فيكون. فسبحان الله العظيم القوي الجليل الذي ينزل الثلج بأمره أبيض جميل. لا إله إلا أنت. اللهم لك الحمد على كل نعمك الظاهرة والباطنة. اللهم لك الحمد على نعمة الماء والمطر والثلج الأبيض الجميل. اللهم آمين. اللهم صلي وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. اللهم اغفر لكل من قال لهذا الدعاء. آمين آمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم رب الثلج، أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث والثلج، واجعله اللهم لنا قوة وبلاغا إلى حين. اللهم إنا نسألك خيرها وخير ما فيها وخير ما أرسلت به، ونعوذ بك من شرها وشر ما فيها وشر ما أرسلت به. اللهم نقينا من الذنوب والخطايا كما تنقي الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسلنا بالماء والثلج والبرد. اللهم اجعل هذا الثلج شفاء لنا من كل داء. اللهم يا رب نق قلوبنا بالثلج كما نقيت أرضك وسماءك بالثلج الأبيض. اللهم ارزقنا قلوبا نقية
تقية بريئة من الشرك لا شقية. اللهم ارزقنا قلوبا بيضاء كالثلج الناصح. لا إله إلا أنت، ما أنزلت من خير فمن فضلك ومن جودك ومن كرمك. لا إله إلا أنت، إنما أمرك أن تقول للشيء كن فيكون. فسبحان الله العظيم القوي الجليل الذي ينزل الثلج بأمره، أبيض جميل. لا إله إلا أنت، اللهم لك الحمد على كل نعمك الظاهرة والباطنة. اللهم لك الحمد على نعمة الماء والمطر والثلج الأبيض الجميل. اللهم آمين. اللهم صلي وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. اللهم اغفر لكل من قال لهذا الدعاء. آمين آمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم رب الثلج، أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء. أنزل علينا الغيث والثلج، واجعله اللهم لنا قوة وبلاغا إلى حين. اللهم إنا نسألك خيرها وخير ما فيها وخير ما أرسلت به، ونعوذ بك من شرها وشر ما فيها وشر ما أرسلت به. اللهم نقينا من الذنوب والخطايا كما تنقي الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسلنا بالماء والثلج والبرد. اللهم اجعل هذا الثلج شفاء لنا من كل داء. اللهم يا رب نق قلوبنا بالثلج كما نقيت أرضك وسماءك بالثلج الأبيض. اللهم ارزقنا قلوبا نقية تقية بريئة من الشرك لا شقية. اللهم ارزقنا قلوبا بيضاء كالثلج الناصح. لا إله إلا أنت، ما أنزلت من خير فمن فضلك ومن جودك ومن كرمك. لا إله إلا أنت، إنما أمرك أن تقول للشيء كن فيكون. فسبحان الله العظيم القوي الجليل الذي ينزل الثلج بأمره، أبيض جميل. لا إله إلا أنت، اللهم لك الحمد على كل نعمك الظاهرة والباطنة. اللهم لك الحمد على نعمة الماء والمطر والثلج الأبيض الجميل. اللهم آمين. اللهم صلي وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. اللهم اغفر لكل من قال لهذا الدعاء. آمين آمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم رب الثلج، أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء. أنزل علينا الغيث والثلج، واجعله اللهم لنا قوة وبلاغا إلى حين. اللهم إنا نسألك خيرها وخير ما فيها وخير ما أرسلت به، ونعوذ بك من شرها وشر ما فيها
وشر ما أرسلت به. اللهم نقينا من الذنوب والخطايا كما تنقي الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسلنا بالماء والثلج والبرد. اللهم اجعل هذا الثلج شفاء لنا من كل داء. اللهم يا رب نقي قلوبنا بالثلج كما نقيت أرضك وسماءك بالثلج الأبيض. اللهم ارزقنا قلوبا نقية تقية بريئة من الشرك لا شقية. اللهم ارزقنا قلوبا بيضاء كالثلج الناصح. لا إله إلا أنت، ما أنزلت من خير فمن فضلك ومن جودك ومن كرمك. لا إله إلا أنت، إنما أمرك أن تقول للشيء كن فيكون. فسبحان الله العظيم القوي الجليل الذي ينزل الثلج بأمره أبيض جميل. لا إله إلا أنت. اللهم لك الحمد على كل نعمك الظاهرة والباطنة. اللهم لك الحمد على نعمة الماء والمطر والثلج الأبيض الجميل. اللهم آمين. اللهم صلي وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. اللهم اغفر لكل من قال لهذا الدعاء. آمين آمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم رب الثلج، أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء. أنزل علينا الغيث والثلج، واجعله اللهم لنا قوة وبلاغا إلى حين. اللهم إنا نسألك خيرها وخير ما فيها وخير ما أرسلت به، ونعوذ بك من شرها وشر ما فيها وشر ما أرسلت به. اللهم نقينا من الذنوب والخطايا كما تنقي الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسلنا بالماء والثلج والبرد. اللهم اجعل هذا الثلج شفاء لنا من كل داء. اللهم يا رب نقي قلوبنا بالثلج كما نقيت أرضك وسماءك بالثلج الأبيض. اللهم ارزقنا قلوبا نقية تقية بريئة من الشرك لا شقية. اللهم ارزقنا قلوبا بيضاء كالثلج الناصح. لا إله إلا أنت، ما أنزلت من خير فمن فضلك ومن جودك ومن كرمك. لا إله إلا أنت، إنما أمرك أن تقول للشيء كن فيكون. فسبحان الله العظيم القوي الجليل الذي ينزل الثلج بأمره أبيض جميل. لا إله إلا أنت. اللهم لك الحمد على كل نعمك الظاهرة والباطنة. اللهم لك الحمد على نعمة الماء والمطر والثلج الأبيض الجميل. اللهم آمين. اللهم صلي وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. اللهم اغفر لكل من قال لهذا الدعاء.
آمين آمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم رب الثلج، أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث والثلج، واجعله اللهم لنا قوة وبلاغا إلى حين. اللهم إنا نسألك خيرها وخير ما فيها وخير ما أرسلت به، ونعوذ بك من شرها وشر ما فيها وشر ما أرسلت به. اللهم نقينا من الذنوب والخطايا كما تنقي الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسلنا بالماء والثلج والبرد. اللهم اجعل هذا الثلج شفاء لنا من كل داء. اللهم يا رب نقي قلوبنا بالثلج كما نقيت أرضك وسماءك بالثلج الأبيض. اللهم ارزقنا قلوبا نقية تقية بريئة من الشرك لا شقية. اللهم ارزقنا قلوبا بيضاء كالثلج الناصح. لا إله إلا أنت، ما أنزلت من خير فمن فضلك ومن جودك ومن كرمك. لا إله إلا أنت، إنما أمرك أن تقول للشيء كن فيكون. فسبحان الله العظيم القوي الجليل الذي ينزل الثلج بأمره، أبيض جميل. لا إله إلا أنت، اللهم لك الحمد على كل نعمك الظاهرة والباطنة. اللهم لك الحمد على نعمة الماء والمطر والثلج الأبيض الجميل. اللهم آمين. اللهم صلي وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. اللهم اغفر لكل من قال لهذا الدعاء. آمين آمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم رب الثلج، أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث والثلج، واجعله اللهم لنا قوة وبلاغا إلى حين. اللهم إنا نسألك خيرها وخير ما فيها وخير ما أرسلت به، ونعوذ بك من شرها وشر ما فيها وشر ما أرسلت به. اللهم نقينا من الذنوب والخطايا كما تنقي الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسلنا بالماء والثلج والبرد. اللهم اجعل هذا الثلج شفاء لنا من كل داء. اللهم يا رب نقي قلوبنا بالثلج كما نقيت أرضك وسماءك بالثلج الأبيض. اللهم ارزقنا قلوبا نقية تقية بريئة من الشرك لا شقية. اللهم ارزقنا قلوبا بيضاء كالثلج الناصح. لا إله إلا أنت، ما أنزلت من خير فمن فضلك ومن جودك ومن كرمك. لا إله إلا أنت، إنما أمرك أن تقول للشيء كن فيكون. فسبحان الله العظيم القوي الجليل
الذي ينزل الثلج بأمره. أبيض جميل، لا إله إلا أنت. اللهم لك الحمد على كل نعمك الظاهرة والباطنة. اللهم لك الحمد على نعمة الماء والمطر والثلج الأبيض الجميل. اللهم آمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. اللهم اغفر لكل من قال لهذا الدعاء. آمين آمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم رب الثلج، أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث والثلج، واجعله اللهم لنا قوة وبلاغا إلى حين. اللهم إنا نسألك خيرها وخير ما فيها وخير ما أرسلت به، ونعوذ بك من شرها وشر ما فيها وشر ما أرسلت به. اللهم نقينا من الذنوب والخطايا كما تنقي الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسلنا بالماء والثلج والبرد. اللهم اجعل هذا الثلج شفاء لنا من كل داء. اللهم يا رب نقي قلوبنا بالثلج كما نقيت أرضك وسماءك بالثلج الأبيض. اللهم ارزقنا قلوبا نقية تقية بريئة من الشرك لا شقية. اللهم ارزقنا قلوبا بيضاء كالثلج الناصح. لا إله إلا أنت، ما أنزلت من خير فمن فضلك ومن جودك ومن كرمك. لا إله إلا أنت، إنما أمرك أن تقول للشيء كن فيكون. فسبحان الله العظيم القوي الجليل الذي ينزل الثلج بأمره. أبيض جميل، لا إله إلا أنت. اللهم لك الحمد على كل نعمك الظاهرة والباطنة. اللهم لك الحمد على نعمة الماء والمطر والثلج الأبيض الجميل. اللهم آمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. اللهم اغفر لكل من قال لهذا الدعاء. آمين آمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم رب الثلج، أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث والثلج، واجعله اللهم لنا قوة وبلاغا إلى حين. اللهم إنا نسألك خيرها وخير ما فيها وخير ما أرسلت به، ونعوذ بك من شرها وشر ما فيها وشر ما أرسلت به. اللهم نقينا من الذنوب والخطايا كما تنقي الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسلنا بالماء والثلج والبرد. اللهم اجعل هذا الثلج شفاء لنا من كل داء. اللهم يا رب نقي قلوبنا بالثلج كما نقيت أرضك
وسماءك بالثلج الأبيض. اللهم ارزقنا قلوبا نقية تقية بريئة من الشرك لا شقية. اللهم ارزقنا قلوبا بيضاء كالثلج الناصح. لا إله إلا أنت، ما أنزلت من خير فمن فضلك ومن جودك ومن كرمك. لا إله إلا أنت، إنما أمرك أن تقول للشيء كن فيكون. فسبحان الله العظيم القوي الجليل الذي ينزل الثلج بأمره، أبيض جميل. لا إله إلا أنت، اللهم لك الحمد على كل نعمك الظاهرة والباطنة. اللهم لك الحمد على نعمة الماء والمطر والثلج الأبيض الجميل. اللهم آمين. اللهم صلي وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. اللهم اغفر لكل من قال لهذا الدعاء. آمين آمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.